السلام عليكم. يسعدنا مشاركتكم لفيديوهاتنا، ولا تنسوا المشاركة وتفعيل الجرس ليصلكم إشعارات بكل أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي مشاهدي قناة سمايلز، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من دروس تعليم الوورد. والنهاردة هنبتدي الدرس السابع، البحث وتبديل الكلمات، الفايند وريبليس. وهنعرف كمان ازاي نبحث عن كلمة معينة في كل المستند في الفايل كله، وازاي نغيرها، وازاي نغير كل الكلمات اللي زيها بكلمة معينة تانية. الدرس بتاع النهاردة شيق وجميل، واعتقد انتوا هتستفيدوا منه ان شاء الله. يعني اول حاجة عايزين نعرف التكنيكس اللي احنا هنبحث بيها عن كلمة معينة. احنا هنعمل فايند، واحنا عندنا في 2010 في النافيجيشن بار اللي على الشمال ممكن نكتب السيرش الكلمة اللي احنا عاوزينها هنا، وليكن مثلا الكاميرون. يبدأ هو يمارك على كلمة الكاميرون في كل المستند في 5 كلمات. هو هنا جاب لي هنا 5 matches أو 5 كلمات مطابقة للبحث اللي احنا عاوزينه. طيب أنا عايز أستبدل الكلمة دي، بروح جاي على الكومبو بوكس ده، أدوس عليه، أقول له Advanced Find أو بحث متقدم، واعمل ريبليس. هو لو نلاحظ هنا هو خد كلمة الكاميرون اللي احنا اوريدي كنا بنبحث عنها، كتبها هنا، وبعد كده بندوس احنا ريبليس، وممكن نغير اي كلمة تانية احنا عاوزينها، وليكن العراق. كويس، هنقول له find next في اول واحدة احنا واقفين فيها كده، فجاب لي اول كلمة find next، الكلمة اللي بعديها، الكلمة اللي بعديها، وهكذا. طيب حبيت ان انا اغير كلمة واحدة، هقول له ريبليس، بس اقف عند الكلمة اللي انا عاوزها. انا عاوز الكلمة دي، الكاميرون اللي موجودة في اول سطر، هقول له ريبليس بالعراق، راح مغيرها زي ما حضراتكم شايفين، العراق. word is finished searching the document. اوكي، لو انا حبيت اغير كل الكلمات مكتوبة الكاميرون، هلاقي العراق هم 4 دلوقتي اللي باقيين من 5، هقول له ريبليس all. هنا بيقول لي ان هو وصل لغايه اخر الملف. لو جيت بصيت كده هلاقي كل الكلمات اللي هي الكاميرون بقت العراق، وطبعا العراق مش موجوده في كاس الامم الافريقيه، وبالتالي فاحنا كده نعرف نفرقها عن نفرق الكلمه عن بقيه اللي مكتوب. دلوقتي لو انا حبيت ادور تاني على الكاميرون اهي، فايند، مش هيلاقي حاجه خالص. تمام، وده كان اسلوب سهل وبسيط ان احنا ندور بيه على اللي احنا عايزينه. لو كان الفايل عندي مثلا فيه 200 صفحة، 100 صفحة، 300 صفحة، اعتقد ان ده موضوع سهل جدا. حاجة تانية برضو في السيرش تكنيكس ممكن استخدمها، ان انا مش عارف اكتب كلمة معينة، وليكن مثلا السنغال. السنغال انا مثلا وانا بكتب كده السنغال نسيت حرف النون، فهيجي سيرش هيقول لي اصلا مفيش الكلمة دي. طبعا الكلام ده ما بيبانش او ما بيبانش قوي مع الملفات اللي عدد الكلمات اللي فيها قليل، بيبان مع الملفات الكبيره بس، او يظهر معايا مع الملفات الكبيره بس. انا بدور على كلمه معينه وانا مش حافظ السبيلنج بتاعها كويس، او ان انا استهجاها كويس. فزي ما قلت لحضراتكم بالظبط، انا ممكن اشوف كلمه مثلا زي اللي مكتوبين هغيرها كلها، زي مثلا السنغال كده، اروح اعمل عليها اعمل لها كوبي وانقلها زي ما هي، اعمل بيست واعمل فايند، وساعتها هلاقيها في كل الملف زي ما هي مكتوبه بالظبط. هعمل لها ريبليس، انا عايزها اللي موجود او اللي مكتوب، مش عايز اللي انا جايبه من دماغي. فباخده من الملف وبحطه في الفايند وات، وهعمل ريبليس للكلمه الثانيه اللي انا عايزها، هكذا بالظبط زي كده. في حاجة تانية حابة أنوع عنها بس قبل ما نخلص الحلقة بتاعتنا، حاجة اسمها جو تو. والأوبشن ده أنا ممكن أوصل للصفحة اللي أنا عاوزها، إن أنا أجو تو بيج نمبر كذا، أو إن أنا أدور بسطر معين، مثلا السطر رقم 15، وأقول له جو تو، راح جاب لي السطر رقم 15. هتلاقي الكرسر واقفة عنده أهي. كويس، السطر رقم 25،
جاب لي برضو اول السطر اللي احنا واقفين عليه، وهكذا. كده الحمد لله نكون خلصنا الحلقه بتاعتنا النهارده، حتى هي صغيره شويه لكن اعتقد ان هي تبقى مفيده لبعض الناس ان شاء الله. لو استفدتوا من الموضوع ده يا ريت تعملوا شير للقناه، ويا ريت تعملوا سبسكرايب. احنا حلقتنا خلصت لكن الدروس بتاعتنا لسه ما خلصتش. نتقابل في حلقه جديده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.